أعمالي أول يوم ليلة في رمضان، لما بصبره بلغت هذا الشهر، من رحمته ووده أنه أرجأك إلى زمن الصلح معه. فده محتاج إنك تقابل النعمة دي بشيء دعاء. مش هنقول سجدة شكر يعني على الخلاف بين العلماء، لكن دعاء على الأقل، دعاء، صدقة تدهش بها فقير. واحد كده يجيب كده من أن الله سبحانه وتعالى إذا أعطى أدهش. طيب ألا تتخلق بمقتضى هذه الصفة وتبحث عن فقير، تكون مرتب كده تعطيه عطاء يدهشه؟ هو كان منتظر منك مثلا 100 جنيه 300 جنيه شنطة بسيطة رمضان، يفاجئ انك تديله عطاء. هذا الرجل لا يجد امامه الا ان يفتح فاه وترى اللمعان في عينه. استغرب جدا، مندهش. ليه؟ لانك انت بينك وبين نفسك انا داخل رمضان من اول ليله مرتب انا هقابل الايه الموضوع ده ازاي. واحد تاني انه يسقط حق من حقوقه، واحد تاني يعمل عباده كبيره، يسامح، يعفو. كل واحد بقى ايه وتوفيق الله له. طيب دي في بدايه الايه، في بدايه الشهر انا اعمل ايه؟ طيب مع الله، اول حاجه في علاقه مع الله في حاجه اسمها ختمتي. أنا الختمة بتاعتي قراءة القرآن. كل واحد، في واحد عاوز يختم كل 5 أيام، في واحد عاوز يختم كل 3 أيام، في واحد عاوز يختم كل 10 أيام، في واحد مش هيقدر يعمل أي حاجة إنه هيقرأ جزء في اليوم. يقسم بقى، يشوف اليوم في رمضان لو أنا هقرأ جزء في اليوم يبقى لازم أنا يوميا في رمضان أكتب كده الجزء أنا قرأت ولا ما قرأتش. الحاجة التانية آية الاسترزاق. أنت النهاردة وأنت بتستمع للقرآن، سواء كنت في صلاة التراويح مع الأسرة أو مع نفسك، وسبحان الله أبي بن كعب ذهب للنبي صلى الله عليه وسلم وقال له يا رسول الله إن نساء البيت عندي وأهل بيتي يعني مش حافظينه كده، وطلبوا مني اللي أنا أصلي بهم، فصليت بهم. فسكت عنه النبي صلى الله عليه وسلم ورضي له ما فعل. فنحن الآن يعني في منزلة أبي في هذه الأوقات، ونسأل الله أن يسددنا وإياكم لما يحب ويرضى. دايما إنسان ينشغل، يا رب ماذا تحب أين أكون؟ تكون بقى في مسجد، تكون في مستشفى مع والدة، تكون مع أخ ليك تقضي له حاجته، خير من أنك تعتكف في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم شهرا. أن تمشي في حاجة أخيك، أنك أفضل ليك أن باب الروضة يتفتح دلوقتي وتروح تعتكف في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم شهرا، وهو الذي قال لنا هذا صلى الله عليه وسلم. أول حاجة في علاقتك مع الله تكتب الختم. تاني حاجة آية الاسترزاق. أنت خرجت بإيه من الآية ديت؟ في آية وقفت معها أو كانت شعار ليك، أو آية أثرت جدا معاك، شعرت إنها عالجت ليك معنى معين أو حاجة كنت بتبحث عنها. فالمعنى الأولاني آية وقفت معاها، والحاجة التانية آية عرفتك عن الله سبحانه وتعالى. وإذا سألك عبادي عني، هذه الآية أتت بين آيات رمضان، بين آيات الصيام في سورة البقرة. فكأن بالصيام والقرآن في شهر رمضان الناس تحن وتريد وتجد شغفا في التعرف على الله، فسيسألون عن الله. ولذلك قالوا إذا سألك عن عبادي عني. فأنت تبدأ كل النهاردة بتقرأ الجزء الأول من البقرة، يا ترى من ربك الذي عرفت ربنا إيه؟ أنا عرفت الله سبحانه وتعالى بيقول للنبي بشر، فالله يحب أن يبشر المؤمنين. أنا مثلا خرجت تعرفت على الله باسم من أسمائه، بصفة من صفاته، وأبدأ أقرأ في الاسم ده أو الصفة دي أو الفعل ده، وأسأل الله أن يسددنا وإياكم ويفتح علينا وعليكم. اللي بعد كده في علاقتي مع الله البند الثالث وهو ثنائي، وهو يشتمل الدعاء والأذكار. الدعاء بتاعك لكل عبد دعوة مستجابة. حضر أدعيتك، ركز بقى في الأدعية ومواطن الإجابة زي وقت الإفطار ووقت السحور. والأذكار أذكار الصلوات وأذكار الصباح والمساء، الحاجات دي تبدأ تركز فيها وتضع لنفسك الجدول فيها. بعد كده اتباعي على خطاك حتى نلقاك صلى الله عليه وسلم. أجيب كتاب زي كتاب 1000 سنة في اليوم والليلة، أنزله وابدا اشوف كده ايه سنن انا ما بعملهاش، خاصه السنن المتعلقه برمضان زي مثلا سنه النبي، وتكلمنا قبل كده على موضوع كيف كان ياكل التمر صلى الله عليه وسلم، كيف كان يلقي النوى صلى الله عليه وسلم. هل من السنه ان انا اخد النوى وارميه في نفس الطبق؟ لا، ليس هذا من سنه النبي صلى الله عليه وسلم، بل النبي نهى عن هذا الامر. الإنسان عم يجي ياكل التمر يطلع النوى، يضع النوى فين؟ يرميها ازاي؟ كان النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ التمر ثم يخرج النوى ويضع النوى على ظهر السبابة والوسطى ثم يلقيه صلى الله عليه وسلم. ليه؟ عشان ايده صوابعه أطراف الأصابع، أطراف السبابة والوسطى هي لمست ريق النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا أراد أن يأخذ تمرا آخر لا يكون هذا التمر قد
شابه شيء والتقط بشيء من من هذا الأمر. فالرقي سبحان الله حتى من هذا الأمر. التمر في السحور من السنن المهمة جدا الإنسان ينتبه لها. فعلى خطاك حتى نلقاك صلى الله عليه وسلم. بعد كده في التحلية والتخلية. انتوا عارفين لما يجي الواحد دايما يجي مثلا يغير الأوضة بتاعته ويظبطها، أول حاجة بيشيل الحاجات الكراكيب والحاجات الأتربة والكلام ده. فأول حاجة بيخلي هذا المكان ثم يحلي هذا المكان. فالتخلية والتحلية، التخلية ديت اللي هي إيه؟ الإنسان يحاول بقدر الإمكان يتخفف من ذنوب يمارسها ليل نهار، نسأل الله العفو والعافية، أو عادات خلاف الأولى، أو أشياء صحية ضارة، أو فعل مكفرات. واحد يقول لك أنا مش مستحضر ذنوب معينة، لا ذنوب قلبية ولا ذنوب مثلا في الجوارح، خلاص شوف المكفرات في كتاب المكفرات التي وردت في القرآن والسنة بتاع الشيخ سليم الهلالي. ممكن تنزلوا كتاب خفيف تاخدوا المكفرات بقى، إسباغ الوضوء، كثرة الوضوء. فكل واحد يشوف نوع من التخلية، يحاول بقدر الإمكان التخلية دي اللي هي التنظيف والتطهير. التحلية إن الإنسان يحاول بقدر الإمكان يوفق في عبادات يجد معها لذة، يجد معها حلاوة، زي أسرار العبادات وكده. وأنا عشان ما تتوهوش منا، تحلية ممكن تبدأوا إن يكون في القيام بعبادة خفية، تمسكوا كل يوم تعملوا عبادة محدش يطلع عليكم فيها إلا الله. عبادة خفية ممكن إنك تمسح على فكرة حذاء والدك وكلهم نايمين ومحدش عارف، يطلع كده يلاقي الحذاء ما شاء الله نظيف، مين اللي عمله محدش عارف. فدي عبادة خفية. ممكن عبادة خفية انك تصدقي في واحد طالب بيرن الجرس بتاع نزلت له حاجة في السبت، هم الناس شافوك انت بتنزلي بس محدش عارف انت نزلتي ايه، كم جنيه نزلتي له ايه بالظبط، محدش عارف. الصدقات الخفية، ممكن الصدقة الخفية سبحان الله تبعت رصيد لواحد، حد من الناس الفقراء، حد من الدعاة، حد من ايا كان، تروح باعت واحد لواحد رصيد، يفاجئ كده ان في رصيد جالي ازاي ده، سبحان الله. هو خلاص واحد حب ان يتصدق بهذا الامر عليك. عباده خفيه، ممكن العباده الخفيه ديت تكون سبحان الله انك تدعي الواحد، ما دعائك لواحد بعينه وانت ساجد، او تعفو عنه، لم يطلع احد على هذا العمل الا الله سبحانه وتعالى. فالتحليه ديت العباده القلبيه، ركعتين محدش شايفك، سبحان الله، الدمعه لا يراها أحد. المهم افعلوا أعمال يكون هذه الأعمال لا يطلع أحد أبدا عليكم إلا الله، فلا تطلب على أعمالك شاهدا غيره سبحانه وتعالى. جابر ليه كلمة رضي الله عنه جميلة جدا، يقول لك لا يكن يوم صومك وفطرك سواء. بيقول لك ما ينفعش يوم ان انت تكون فاطر فيه واليوم اللي انت تكون ممسك فيه يبقى زي بعض، لازم يبقى فيه فرق في طريقة صحيانك، فرق في أذكارك، فرق في حضور قلبك، فرق في طريقة الكلام، فرق كذا. حتى النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا فليقول فيقول إني امرؤ صائم، إني امرؤ صائم. طب وغير كده يا رسول الله، في غير كده؟ لا، وكأن النبي صلى الله عليه وسلم يريد منك في الصيام ارتفاع في فرق. فأنت لازم تحدث فرق، دايما تسأل نفسك مؤشرات الفرق ايه الفرق بين اليوم بتاع رمضان وايام غير رمضان، في فرق النهارده ولا مفيش فرق؟ مع نفسي مجرد بس التذكير، حتى لو ما كتبتش حاجه معينه، بس مجرد ان انا اذكر نفسي دائما ان لازم يكون في فرق. الحاجه الثانيه مع النفس، فكره تحطيم الرقم القياسي السابق اللي هو قفزه عباديه. كل واحد منا ليه عبادات، في الاذكار، في قراءه القران، في الاستغفار، في بر الوالدين، في صله الارحام، في الانفاق، في الصدقات، فتلاقيه بس هو ليه سقف. يعني مثلا انا لا حول ولا قوه الا بالله لا اذكر اللي انا قلتها قبل كده مثلا 300 مره في ذكر واحد، ما قلتش مثلا سبحان الله وبحمده 1000 مره، ما قلتش مثلا صلاه على النبي صلى الله عليه وسلم 500 مره في مجلس واحد، اخر مره قلتها مثلا حوالي 300. فاجي احطم الرقم القياسي اللي انا حققته قبل كده، فكره القفزه. ما صليتش قبل كده ركعتين طوال حتى تتفطر قدماك كما كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم. حاول دايما شوف عبادات ما عملتهاش قبل كده، وممكن تبقى حاجات بسيطه، مش لازم حاجات كبيره قوي. عمرك في يوم من الايام ما دعيت لوالدتك ال5 فروض في ال5 صلوات، ان الله سبحانه وتعالى ينور قبرها او يصلح قلبها لو هي من الاحياء، نسال الله ان يبارك في جميع الامهات والاباء. كل يوم تركز. الركعات اللي قبل العصر مثلا وقع منك، تعمل قفزات بقى، قفزات. يعني مثلا اخر مره حافظت على تكبيره الاحرام 3 ايام ورا بعض، خليهم ما يقلوش عن 4، بس لازم تمسك عباده كل يوم وتدور على نفسك هتعمل ايه في العباده ديت. التحسين، اختار عباده وحاول تحسنها. يعني مثلا موضوع الاذكار، هنا بقى بنتكلم مش في الكم، لا بنتكلم في الكيف. الاذكار مثلا
تسأل نفسك هل انت حافظ الأذكار؟ طب هل حضرتك فاهمها؟ طب هل حضرتك مداوم عليها؟ طب هل حضرتك بتتدبرها؟ طب هل بتجد أثر ليها؟ طب هل بتستمتع بيها؟ ايه يا عم الكلام ده كله؟ ما هو دي عبادة، انت محتاج بقى تحسين، عاوزين تحسين الصلاة. انت هل دعاء الاستفتاح بتدوقه بتاع الصلاة؟ اه ده صحيح، ده في حاجة اسمها دعاء الاستفتاح، ده انا نسيت خالص. فتمسك بقى ايه العبادات وتبدأ كل يوم كده تمسك عبادة تحسنها، تحاول ايه تظبطها ترتبها. بعد كده بعد التحسين الترقي. الترقي ده أول أمر جاء ونزل على النبي صلى الله عليه وسلم كان ماذا؟ في القرآن الكريم أول أمر نزل على قلب النبي كان اقرأ. ومتى نزل؟ في شهر شوال ولا في أكتوبر؟ في شهر إيه؟ في شهر رمضان. فكان اقرأ، ويقرأ ديت مرتبطة بالإيه؟ بالوعي والفهم، أنك تفهم عن ربك مراده، لأن القراءة هي سجدة العقل ستؤدي إلى سجدة القلب. ولذلك الذي لا يعلم والذي لا يفهم وفقد العقل غير مكلف. ولذلك مع نفسك لازم يبقى فيه ارتقاء. فممكن تقرأ تتعلم مهارة في كتاب بتقرأ منه كل يوم 3-4 صفحات. في ممكن يكون إن لنفسك عليك حق كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. فيبقى في مرحلة من الاستجمام. ممكن يبقى لا بأس برياضة خفيفة، الإنسان ممكن ينشط جسده. يعني في كتاب جميل اسمه الأربعون الرياضية، تقرأوه كده تستمتعوا بيه، وليه شرح وتعليق لطيف من الدكتور محمد إسماعيل المقدم، جميل جدا. بس إن الإنسان سبحان الله يدرك إن هذه الأشياء، إن المؤمن القوي بتفرق معاه قيام الليل، بتلاقيه كده إيه متمسك بيه وعارف يقف بيه مع الناس. طبعا أقرب الناس والدي ووالدتي وثم أرحامي، فبري وصلتي. عاوزين بقى تفنن في البر والصلة، عاوزين كل يوم اللي هيفكر مش هيتعب ويحاول يتفنن ويجيب يعني. وفي كتاب أعتقد 700 وسيلة لبر الفتاة لأمها موجود على النت. بعد كده مجالستي لأسرتي، اللي هو سروري لعائلتي، حاول تدخل عليهم السرور، مجالسة خاصة في الأيام دي، مجالسة ومشاركة للأسرة، والتفنن في إدخال السرور عليهم. تجالسهم مع القرآن، تجالسهم في ممكن في لعبة خفيفة، في ذكر مش عارف ايه، مهم لازم يبقى في مجالسة كل يوم مع الأسرة. بعد كده أنفعهم، خير الناس أنفعهم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم للناس. فلازم يكون ليك دور في الخير المتعدي، سواء بقى في العمل الدعوي وهذا على رأسهم، والعمل التطوعي، وتكون كالريح المرسلة. وطبعا اللي يقول اصل اليومين دول ممنوع، لا, لا ممكن تبقى مشرف على قناة بتحمل دروس، بتعمل يعني في حاجات كتير ممكن تساعد فيها. ممكن نفقات، ممكن جروب على العيلة والشباب الصغير وتجمعهم، وكل يوم هنحفظ حديث وهنعلق عليه، وفي آية من جزء عامة ومين يجيب لنا ففي حاجات كتير. لكن ايه عاوزة واحد ايه ان شاء الله، عاوزين بإذن الله بس الإنسان يدرك المعنى وسيجد المبنى لديه متيسر إن شاء الله. مع الناس التفطير، تفطير الصائمين، وده سهل جدا. في ناس كتير بتطرق الأبواب وتطلب الايه طعام والكلام ده، نزلوا لهم وجبات. بس يا جماعة يعني نزلوا وجبة أجود ما يكون، نزلوا عصير أجود ما يكون، يعني نزلوا كده عصير حاجة كده يعني حاجة متميزة. الوجبة تنزل للراجل حاجة متميزة، مش حاجة كده يلا اديله أي حاجة وخلاص. فعاوزين نديله من أطيب ما نطعم ومن أطيب ما نأكل نحن. فإحنا كل يوم بقى في رمضان تكتبوا إيه المعنى، نية اليوم ده آخر حاجة نعلق عليها، نية اليوم. أنت ناوي النهاردة اليوم ده تعيشه بمعنى إيه؟ أكتب كده مثلا سليم الصدر، لأن كل معنى ستدركه ستبحث عن أثر تتركه إن شاء الله. سليم الصدر، أنا اليوم هعيش بمعنى سليم الصدر. كل من سيريد أن يوترني إن شاء الله لن يستطيع. يوم تاني اسمه المبتسم، كل من رآني يجد الابتسامة تعلو إيه وجهي. يوم مدخل السرور، أتفنن في إدخال السرور على أخ لي، أتخلص في السرور على أختي، على خالتي، على عمتي، على فقير، على مدخل السرور. كل يوم يكون لي طعم مختلف، وبيصب في الآخر خالص في الشعار اللي أنا حطيته من البداية. آخر حاجة هذا اليوم تقعد مع نفسك كده، هذا اليوم أنت تشعر يوم القيامة هذا اليوم سيكون ثقيلا في الحسنات أم خفيفا؟ اليوم ده يشهد ليك ولا عليك؟ وهل يشهد ليك كله ولا جزء منه؟ تحاول بقدر الإمكان، لأن يوم القيامة اقرأ كتابك، شوف صحيفتك. وعمر قال حاسبوا أنفسهم قبل أن تحاسبوا، لأن اللي بيحاسب دلوقتي بيخف الحساب عليه. آخر حاجة أكد عليها، يقول الله سبحانه وتعالى ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم. انتبهوا، كل اللي احنا بناخده ده وسائل إعداد، ولكن
لا تشوش ولا تنسى أبدا طلب الإمداد من الله سبحانه وتعالى. لابد أن تسألوا الله سبحانه وتعالى وتتكئوا على افتقاركم لله سبحانه وتعالى، ومن دخل من هذا الباب وصل. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان